وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها. صدق الله العظيم. إخواني الأفاضل، إنما العمل شرف للإنسان وكرامة له في كل حين وآن. فالله سبحانه وتعالى خلق الإنسان لعمارة الأرض من الغرب إلى الشرق، أي العبادة والعمل. كل إنسان في المجتمع ينبغي أن يكون له عمل ما دام قادرا على العمل والعطاء، أن يكون معلما أو طبيبا أو جنديا أو تاجرا أو عاملا أو حرفيا أو غير ذلك. وكل عمل شرف للإنسان ما دام من الأعمال المشروعة، وكل عامل له دور مهم ومكانة مرموقة في المجتمع. والمجتمع الذي يحتاج إلى المعلم والمهندس والطبيب والقائد يحتاج أيضا إلى المزارع والسائق والكهرباء وعامل النظافة والكارث والفراش. لذلك كان عمر بن الخطاب يقول: كنت أرى الرجل والحارس فيعجبني فأسأل أله مهنة، فإن قالوا لا سقط من عيني. لا مكان في المجتمع للكسالى والعاطلين عن الأمل الذين يعيشون متطفلين على موائد غيرهم، ينامون في النهار ويسهرون في الليل، ويقضون أوقاتهم وحياتهم في تناول الشاي والقهوة والخوض في الأحاديث التي لا فائدة منها. هكذا يضيعون نعمة الحياة سواء. إخواني الأفاضل، إن المجتمع الناهض هو الذي يشبه خلية النحل، لكل نحلة مهمة وعمل، والكل يعمل في همة